السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور بالنسبة للناس ديال البروميير بكالوريا بالنسبة لمادة الرياضيات الشابتر الثانية كما العادة. الوغ وصلنا الفيديو هذا نيميرو 3. الوغ غادي نشوفوا فيه الاكستريمون دو ان فونكسيون. الوغ فوقاش كنقولوا اكستريمون دو ان فونكسيون الا كانت عندنا ماكسيموم ولا مينيموم. الوغ شتي نفهموا. الوغ ديفينيسيون سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور واحد المجال اي. الوغ هادشي نرسموه جرافيكمون باش نفهموا مزيان. الوغ هنايا نديرو بحال هكا هانتا ونزيدو هنا بحال هكا ونديرو اكزاكتومون بحال هكا صافي. الوغ نسميو هذا هو المجال، نسميو هذا اكزومبل. نعطي اي رقم هنا بحال قلتي ناقص 5 وهنا نديرو 4 بحال هكا صافي. يعني اي هذا المجال اي هو ناقص 5 4 اي اكزومبل صافي. الوغ سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور واحد المجال اي. عندنا هاد الفونكسيون هادي كما كتشوفوا انها معرفه في هاد المجال ناقص 5 4 كما كنشوفوا اي. اف ادمي ان ماكسيموم سور اي. فوقاش كنقولوا ان اف كتقابل واحد الماكسيموم سور اي الا كان عندنا شوف في الرسم بعدا الا كان عندنا طالعه وهابطه. الا كان الرسم طالع وهابط هاد البوان هادي اللي كنقولوا هذا الراس ديال هاد البوان اللي كتحدد اللي طالع واللي هابط هذه هي كتسمى لو ماكسيموم. هادشي بالراس صافي. غادي نشوفوا شنو عندنا دابا تطبيقي. il existe A appartient à I. il existe A appartient à I يعني عندنا A il existe A كنسمي الى I يعني il existe راه يقدر يكون جوج A 3 A فهمتي. فهاد الاكزومبل حنا حاطين بسيط كاينه غير حل A وحده يعني كاين ماكسيموم واحد. يقدر يكون اكثر من الماكسيموم يقدر يكونوا جوج 3. الوغ هنايا الا درنا هنايا بوان A حيت عندنا غير ماكسيموم واحد الوغ هو الاسقاط ديالو غادي يجي في هاد البوان هذا هو كيتسمى لو ماكسيموم. هذا كيتسمى ماكسيموم. سي بيان. دابا فهمنا شكون هو الماكسيموم. يعني ان هذا الا درنا له الاسقاط غادي يعطينا هنايا اف دو ا. سي بيان. نكملوا التعريف. طول كو بور توت اكس ابارتونون ا اي ان اف دو اكس ديما كتكون صغيره على اف دو ا. يعني اختار لي انت اكس فاش بغيتي هنايا اللي بغيتي. حنا الا جيتي اخترتي اكس هنا هذه هي اكس صافي. غنديرو لها اسقاط طق تجي هنايا غتجي لهنا ها هي اف دو اكس ديما كتكون صغيره على اف دو. ديما اختار الان بوين اللي بغيتي ديما كتكون صغيره او تساويها. اما الا اخترتي اكس كتساوي ا راه تكون كتساويها. الا اخترتي اكس كتساوي ا غتكون هنايا اف دو اكس اف دو ا كتساوي اف دو اكس. اما اي حاجه اخترتي هنا اخترتي اكس هنايا هي تجيك هنايا ها هي اف دو اكس يعني ديما كتكون صغيره على اف دو. هذا هو التعريف ديالها شي سامبلومون رياضيا وهذه جرافيكوم. الو دابا نشوفوا هنايا كما كنشوفوا il existe ا كينتمي الى حيوا هذه باش نفهموا مزيان. حيت كتب لك il existe يعني انه كاينين يقدر يكونوا 3 ا 4 ا فهمتي ما يكونش غير حل واحد. الو هذا السيلو الو نديرو بحال هكا. الو نديرو بحال هكا دار هكا ودار هذه فونكسيون هذه نسميوها ناقص 6 بحال هكا وهذه 8 صافي. ناقص 6 وهذه 8 صافي. هذه عندنا فونكسيون سي ان فونكسيون صافي ديفيني سور هذا المجال هذا. نطولو بحال هكا. الوغ ديفيني سور هذا المجال ناقص 6 و 8 ياك معرفه في هذا المجال. دونك شحال عندنا من اكس من ماكسيموم راه قالك il existe يعني كاينين بعض يقدر يكون واحد يقدر يكون جوج 3 4 صافي. ها الاولى ها الاولى ها جينا سقطنا طقطق هنا. علاش ا وحده لان طلع وعاود هبط حيت كيطلع وعاود هبط كيتسمى هذا ماكسيموم صافي. ها وحده اخرى عاوتاني ها ا الثانيه الا جينا نسقطوها هنا طق ها هي هذا كيتسمى ماكسيموم. هي كيتخالفوا في السميه. هذا كيتسمى ماكسيموم جلوبال جلوبال وي جلوبال. علاش جلوبال لانه اكبر واحد كيتسمى ماكسيموم جلوبال. الا كنت حدد ماكسيموم جلوبال كتشوف شكون هو اكبر واحد. هذا هو اكبر هذا اكبر من هذا كما كنشوفوا هذا اكبر من هذا يعني هذا ماكسيموم جلوبال. هذا الاخر اش كيتسمى ماكسيموم لوغو كيتسمى ماكسيموم كتبوا هكا لوغو. حتى هذا كيتسمى ماكسيموم لوغو حتى هذا كيتسمى ماكسيموم لوغو ولكن هذا ما كيتسماش ماكسيموم جلوبال غير هذا بوحدو كيتسمى ماكسيموم جلوبال. سيري. الوغ فهمتوا شنو الفرق ما بين فهمتوا الديفينيسيون ديال الماكسيموم. دابا نشوفوا الفرق ما بينه وما بين لو ماكسيموم.
ولي مينيموم نديرو لي مينيموم نيت هنايا. الوغ كيما كتشوفوا هنا هاد البوان هادي هي لي مينيموم. الوغ هنايا هاد البوان، الوغ هنايا هاد البوان هادي هي الا جينا نسقطوها بحال هكا نسميوها بي. قراو هنا if admet un minimum sur i ce seulement si il existe. حتى هو يقدر يكون جوج ثلاثه كما شفنا في الماكسيموم. عندنا هنا في هذا المثال هذا واحد صافي، واحد بي كما كنشوفوا بوغ توت اكس. يعني الا درنا الصوره ديال هذا يجي لهنايا، يعني هذا اف دو بي صافي. اي اكس اخترتيه هنايا ديما غادي يكون هذا اف دو اكس كبير على اف دو بي، هذا هو كيتسمى مينيموم. الوغ حنا اكزومبل اخترتي انت اخترتي اكس هنايا، اخترتي اكس كاع حتى هنا صافي اكزومبل. الوغ غنديرو له الاسقاط طق غتجي هنايا، يعني هذا هو اف دو اكس. كما كنشوفوا ديما اف هذا ديما كيكون كبير على هذا صافي، ديما كيكون كبير على اف بي. اخترتي اكس هنا، الوغ غدير الاسقاط هنا، ها هو يجي هنا، هذا هو اف دو اكس. اف دو اكس ديما كبير على اف دو بي، هذا كيتسمى لو مينيموم. سي سامبلومون هذا هو كيتسمى لو مينيموم. نتمنى انكم فهمتوا لي مينيموم اي لي ماكسيموم. الوغ دابا نشوفوا الفرق بيناتهم، ما بين لي مينيموم راه شحال واحد ما كيفهمش ما بين لو ماكسيموم ولو ماجوري ولي مينيموم مينيموم. انا نشوفوا هادشي دابا. الوغ نشوفوا غرافيكمون باش تفهموا احسن. الوغ نديرو حنا اكزومبل هذا شوف معايا، نقولوا هنا اكزومبل هكا دايره صافي، بسيطه هكا فونكسيون كيما كان. نسميو هذا نسميو هذا 5 بحال هكا، ناقص 5، وهذا 4 بحال هكا صافي. الوغ هنايا الا جينا نشوفوا فين راه لو ماكسيموم. لو ماكسيموم هو هذا، قلنا هذا البوان الا درنا اسقاط هنايا هو هذا الماكسيموم، هو اعلى قمه عندنا صافي. هذه هي اف دو صافي، هذا كيتسمى لو ماكسيموم، يعني عندنا لو ماكسيموم صافي. الوغ دابا شنو الفرق ما بين لو ماكسيموم ولي ماجوري اي حاجه فوق هذا كيتسمى ماجوري. الا جينا هنايا هذا كيتسمى ماجوري صافي. الا قلنا اكزومبل هذا كيساوي هاد اف دو لقينا هاد البوان هادي نقولوا كتساوي غير مثال كتساوي 3 صافي. هاد ام هذا الا كانت كتساوي 4 راه ماجوري صافي. هذه اخرى عاوتاني ام اخرى كتساوي 5 راه حتى هي ماجور. ام اخرى حتى هي كتساوي 8 راه ماجوري. هادو راه ماجوري، ولكن عندنا نقطه وحده كتسمى ماكسيموم، وهذه تقدر حتى هي تكون ماجوري. الا جينا هاد البوان هذه راه حتى هي ماجوري كتساوي 3. يعني انه تفهم معايا، يعني الا قلنا راه عندنا واحد الماكسيموم، داك الماكسيموم راه ماجوري صافي. الا عندنا واحد الماكسيموم داك الماكسيموم مالو راه ماجوري صافي، راه ماجوري. ولكن الا عندنا واحد الماجوري راه ماشي هو ماكسيموم، راه امبوسيبل. بحال هذا واش هو الماكسيموم؟ لا ماشي ماكسيموم. الا كان عندنا ماجوري راه غادي يكون عندنا ماكسيموم، راه واحد فيهم غادي يكون عندنا ماكسيموم صافي. نتمنى انكم فهمتوا الفرق ما بيناتهم، ما بين لو ماكسيموم بحال الا قلتي دابا الماجوري وهو لو بلو بيتيت. هذا شحال ماجوري هنا؟ 1 2 3 4 هو لو بلو بيتيت ماجوري، هو اصغر ماجوري عندنا. كنشوفوا شكون اصغر ماجوري هو 3، يعني عندنا لو ماكسيموم كيساوي 3. ولكن هذا الشيء ما كيكون صحيح ديما صافي. هذه كتسمى كنخدموها في لي بون سوبيريور، شي تقراو ان شاء الله من بعد لي بون سوبيريور. الوغ المهم انه تبع معايا بحال هذا غنعطيو باش تفهموا. الوغ حنا نديرو حيت كاينين لو فونكسيون اللي ما فيهمش لو ماكسيموم ما فيهمش لو مينيموم بحال هذه. الوغ هاد الماكسيموم دايره بحال هكا صافي. هذا واحد كما كنشوفوا ان هاد الفونكسيون هادي نديروها حنا هكا باش ما تقولوش بحال هكا. الوغ كما كنشوفوا هاد الفونكسيون هادي ما عندهاش في هاد المجال نديرو بحال صافي. في هاد المجال من هنا لهنا ما عندهاش شي ماكسيموم، ما كاينش. ولكن عندها ماجوري، هذا كيتسمى ماجوري، هذا ام كيتسمى ماجوري، ولكن ما عندهاش كاع لو ماكسيموم لا مينيموم. فهمتوا كيفاش؟ الوغ دابا نتمنى انكم فهمتوا هذه مزيان. الوغ شكون هي اكستريمون؟ حيت كنقولوا ان اكستريمون دو ان فونكسيون، يعني انه حيت سمعت واش هاد الفونكسيون واش كتقبل واحد الاكستريمون اشنو كتقول له؟
كتشوف واش ماكسيموم ولا مينيموم. الا كانت ماكسيموم راه كتقول له اكستريموم. اكستريموم هي اما كتكون ماكسيموم ولا كتكون مينيموم. الا كانت مينيموم راه اكستريموم، الا كانت ماكسيموم راه اكستريموم. سي سامبلومون هذا هو التعريف ديال الاكستريموم. الوغ دابا نمحيو هذا، نشوفوا هذا الشيء بالجدول. الجدول عاوتاني نخدموا شويه بالجدول. الوغ نقولوا عطانا جدول بحال هكا مزيان. الوغ هكا سي بيان. الوغ عطانا هنا موال لانفيني، هنا نقولوا ناقص 5، هنا 6، هنا 10، هنا 12، هنا بلس لانفيني. غير اكزومبل بسيط. الوغ نقولوا حنا هكا نازل هكا وطالع هكا ونازل هكا وطالع هكا ونازل هكا سي بيان. الوغ حنا نقولوا حنايا هنا عطاتنا بلس لانفيني، هنا عطاتنا اكزومبل اي رقم ناقص 11 صافي، هنا عطاتنا 7 صافي، نزلت عاوتاني عطاتنا ناقص 2 صافي، طلعت عاوتاني عطاتنا 10، هبطات عاوتاني وعطاتنا موال لانفيني سي بيان. الوغ كما كنشوفوا الا قالك البروف شحال عندنا من ماكسيموم هنا، شحال عندنا من ماكسيموم، هذا كيتسمى ماكسيموم، هذا هو الماكسيموم وهذا ماكسيموم صافي. هذا ماكسيموم 7 وهذا ماكسيموم 10. هذا 10 هو كيتسمى ماكسيموم جلوبال، هو الكبير كاع لان 10 كبيره من 7. هاد 7 كتسمى ماكسيموم لوكو صافي. هذا الشيء شرحنا صافي. يعني ديك البوان هي هذه، لان هنايا راه اف ديال 6 كتساوي لنا 10 7 صافي، وهذا 6 هو اللي كان عندنا كنختاروا تما فهمتي. الوغ هو حتى هنايا راه اف ديال 12 راه كتساوي لنا 10 فهمتي، اف ديال 12 عطاتنا 10. دونك هذا 10 كيتسمى راه بجوج ماكسيموم سي بيان باش اننا نفهمو مزيان. هذا ماكسيموم هذا ماكسيموم، مينيموم حتى هذا راه مينيموم وهذا مينيموم صافي سي بيان باش اننا نكونو فاهمين مزيان. هي كاين بيناتهم كيتسمى هذا ماكسيموم جلوبال. ماكسيموم جلوبال راه هي الكبير صافي، اللي كبير هنايا بحال 10. اما ماكسيموم لوكال راه بجوج ماكس، هذيك تسمى ماكسيموم لوكال وهذا كيتسمى ماكسيموم لوكال. الا قالك جبد لي ماكسيموم لوكال جبد عطاهم له بجوج، قالك جبد لي ماكسيموم جلوبال جبد له غير هاد الكبير بوحدو سي صافي. هادشي بالرسم بالجدول. هنا كتكون عندنا اف دو اكس، اف دو اكس وهنا اكس. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، فهمتوا شنو الفرق ما بين لي مينوري اي لو ماجوري اي لو ماكسيموم اي لو ماجوري لو مينوري اي مينيموم. نتمنى انكم فهمتوهم. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للكور ديال